اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس الكل، نورتوني، ربي يحفظكم، ربي يسعدكم، وربي ان شاء الله يرزق كل ولية الذرية الصالحة، ويعمر دارها ويعمر حزامها ويفرح قلبها ان شاء الله يا ربي، وينجح صغيراتنا الكل، ويرفع علينا هالبلاء اللي احنا فيه، وتنظاف صفاقس من هذا حاشاكم الزبل وهالحالة اللي احنا فيها. خرجت توا، خرجت ال poubelle، الله لا يوريكم الدنيا كيف هي، الله لا يوريكم، ربي ان شاء الله يهديهم، امين. تعرفوا هذا المثل اللي يقول اللي عكي حالته تبكي؟ انا هكيكا، انا توا بعد ما شربنا الصباح الساعة قهوتنا، جات توا جارتي، جات تغلي وتكشكش كي نحصل ببوش. ايش بيك؟ قلت لها يا بنتي ايش ثم؟ لاباس؟ ما هو قالت العصب ركبني من صباح ساكن قاع راسي. ايش بيك؟ قلت لها لاباس ان شاء الله. قالت البارح تفاهمت انا وراجلي باش نطيبوا كمونيه، ها والصغار فرحوا ويحبوا كمونيه وشيخين بالكمونيه. قالت قمت الصباح خرجت وحضرت وكل شيء. قالت نوقز توا التليفون يكلمني قال لي الغي الكمونيه، انا راني نحب ملوخيه، هنا اليوم شاهي الملوخيه. يا راجل كيفاش؟ قالها لا يهديك يهديك. قالت ركبني العصب وركب. قلت لها هاتش بيه راجلك، قلت لها هاتش راجلك طيب وباهي وعلى محلاه. ها بعد هذيك قالت ايه نعرف حتى انا نعرف. من بعد قلت لها ما انا بصراحة لو كان جيت كيفك، حبيتك في بالي نشعلها، قلت لها لو كان جيت انا كيفك راني، قلت لها لا ما نطيبش، نعقلت كمونيه نعمل كمونيه. ها قالت هيه بليس كنت عليا. قالت لها قلت لها انا راني ما عنديش، انا قررت قرار بقدرة احد نعمله. يا ابو قلب ما زلنا نحكيو، مازلنا نحكيو، ربك راهو يطلع في العبد كسر له راسه. والتليفون نقز، نلقاسي الشيخ، الو يا سمارتي قداش نجيب خبز في الفطور؟ قلت له وليدي ما تجيبش خبز، احنا فطورنا كسكسي بالمرقه وعشينا كيما تعرف احنا في الشتاء نتعشاو كل تبرد هكا الدنيا شوي، كل ليلة شوربة باللحم المفروم، يا شوية ديد مفروم، يا شوية علوش مفروم، يا شوية بقري مفروم، ناخذ طريف ونفرمو وحدي هوني بالفرامه هيك كل ليلة. وعشينا قلت له شوربة باللحم المفروم، قال لي دويو، قلت شنو؟ قال لي نحب مقلي هيك بيض الرجال اللي جبته وانتي وهيك القراع. قال لي انا نحب من اليوم فطورنا مقلي. يا وليدي ليه؟ قلت له انا راني حضرت وريق. قال لي يا بدن مستحيل نحب مقلي، توا نجيب الباجيت نجيب الباجيت السخونه ونجيب لك جازوزه light ونجي وبسلامه. اللي حكي حالته ولاتش هي تضحك عليا وتكاكي وشيخت عليا بالذاح، وكنت مش نعمل مرقه هوكا، ها هوكا جبت المقلي، عندي كعيبات حمراي جبتهم باش نقليهم، وهذو كعيبات البطاطا، وهذا طريف المفروم نتاع العشاء.